وصل الهامور الايراني، ما شاء الله توه واصل fresh. اليوم احجامه من 4 كيلو الى 6 كيلو، الكيلو اليوم على 4.5. وهذا الزبيدي الحجم الوسط، احجامه تقريبا 350 الى 450 ايراني، الكيلو اليوم على 10.5. البالول ما شاء الله اليوم احجامه طيبة على 5.5 الكيلو. وهذا الربيان العماني الكيلو على 2.900 دينار، حجم وسط. والحجم الجامبو الايراني الكيلو اليوم على 6.5. هم بعد عندنا ال sea bass تركي مختلف الاحجام، وعندنا السبريم التركي الحجم الوسط كيلو 4,400. هم بعد عندنا السبريم العماني الكرتونه بعد الخصم 36 دينار، حجم 600 800، والحجم الصغير 35 دينار صار 32 دينار، حجم 400 600، سبريم عماني. وهذا السبيطي الكيلو على 4.5. هم بعد عندنا الشعم 4.5، ال golden bass 2.900 دينار، السلمون 5.5 الكيلو، عندنا بعد النقرور 2.900 دينار الكيلو، الشيم 3.5، وهذا البلطي على 1.25 دينار، القباقب 2.900 دينار، الميد 2.900 دينار، والصافي 1.25 دينار. هم بعد عندنا الربيان الحجم الوسط ايراني 5.25. اليوم الاثنين 19/1/2026. وهذا ال sea bass متبل بالتتبيله الكويتية، الحبة على 5.900. حياك.